السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل كل شيء، قبل لا نبلش، ذكر محمد وآله أفضل من كل شيء. اللهم صل على محمد وآل محمد. حبايب قلبي، اليوم أنا شغلي يبدأ من 9، أرجع بيش الساعة؟ أرجع الساعة تقريبا ب3، بال4 هيك يعني. فأجيت قبل شوي، هسه هي تقريبا الساعة ب9، فتعشيت وجيت أشوفهن والله، فلقيت شغلة مو حلوة. شوفوا حبايب قلبي، الطير هذا شوفوه وين مشكل، نحمد الله ونشكره. هذا تقريبا باقي له أكثر من ساعة أو ساعتين أو 4 أو 5، ما أعرف. شوفوا يعني هذا خطية، هاي باولها، يعني هذا معلق هنا يجوز ساعة ساعتين 4، ما أعرف. جيت دخلت باوعت منا باوعت منا ما لقيته، نزلت لي جوا أباوع له، لأن بهذا الشكل والله فتضوجني. يعني ما تنذرنيش ما ضجت عليهن، بس هذا لا موت، يعني لا مريض لا شي، بس موته صارت شنقا. يعني شلون واحد منتحر. شوفوا يعني هذا اعتبار انتحار. المهم حبايب قلبي، نحمد الله ونشكره ونرجع وياكم. ايش بيك ايش بيك؟ شو ايش هاي؟ راح ادور لها، هي عادية، راح ادور لها طير وازاوجها. وهذا اللي بعدهن لي هسه ما مبيضات، ما ادري مبيضات والله ما ادري، بس ما عارف عارفات عشن. وهذني قلقني، شوفوهن، هذا فحل مو صحيح؟ لو مو صحيح، صحيح فحل، انتم تعرفون. هاي نثيته، شنو هاي؟ شلون التصوير؟ خلينا نطبب من جوا احسن. هاي شو تقولون انتم، نثية لو مو نثية؟ شوفوها غير نثية لو لا؟ والله واضحة عندكم. شنو جوا؟ اكو شي معودة. شو تقولون انتم، نثية لو مو نثية؟ باولها نثية مو صحيح لو لا؟ شنو هذا؟ حسبالي دم. باولها شباب نثية مو نثية، بس ما اعرف شو ساكتات. لا اشوفني يتزاوجن، لا اشوفني طبا خانة، يعني مثل ما تقول طلعي. شكو هنا اكو شي؟ بلكي والله كل شي ماكو، صافي. يعني قلت شبيك شبيك تسودنتي. يا حبايب قلبي، شو تقولون؟ انتظرهن كم يوم؟ هسه هن تقريبا صار الهين من جبتهن لليوم تقريبا 10 ايام، فوق 10، صار لهن اسبوعين هيك. مو صحيح لو مو صحيح؟ إيه انا ناشرها اول ما جبتهن، صار لهن تقريبا لو 15 يوم لو 10 ايام. فلا اشوفهن يعني الزوجين بيناتن حركات، بيناتن شي. اقول لكم هذا، تدرون هسه انتبهت عليه. هوب هوب هوب، خلنا نشوفه بحلقة. هوب هوب يا زماني، غير يطن مجال. تعال لك، والله خبلتني. اثنين كم حلقات لو ايه؟ بس واحد بس الفحل غير يوقف. طبعا هو الفحل كأنه اليف. هوب هوب يا اليف عمي، سودا بس هو. تعال تعال تعال. هاب شنو؟ ترى مو هيك هاي، لا تعبون وتعبكم. Come here، come here baby. غير يوقف. خاب خويا اوقف، يا انعل يومك. هس خلنا اوقف. هاي باليمني افضل مال باليسرى. هوب هوب هوب، تعال، come here، come here baby. ولك ليش ما تسوي نثيتك؟ ها، نثية مالتك ليش ما تسوي لها ميو ميو؟ ها، نثية شنو ما تعطيك مجال؟ والله ما ادري الحلقة شنو هي. المهم حبايب قلبي، راح انتظرهن. شو تقولون انتم؟ انتظرهن فد اسبوعين او اسبوع؟ شو تقولون؟ او اراقبهن اشوفهن هل متزوجات صديق ام يحتاجن فد تحفيز، فد شي؟ يعني انتم هم قلوا لي اذا يحتاجن فد علاج للتحفيز او فد يعني شي اجيبه عادي، لان ما جاي اشوفه ان سنة متوالفات يعني تقريبا، بس ما ادري. يعني انا مو كلش ادخل عليهن ولا اشوفهن، قلة اجي انظف، بس نظف الاكل وهالسوالف هاي واشوف مين واطلع. شو تقولوا لي؟ انصحوني شباب، جاي اكرر 1000 مرة، انصحوني عليهن. ابدل الفحل او ابدل النثية او اجيب زوج مو مزاوج واطبق ويا الفحل واطبق ويا النثية؟ هيك شو تقولون؟ فاكتبوا لنا بالتعليقات حبايب قلبي. والله خلينا نشوف هذا ليش فين اكو شي ماكو شي. والله كل شي ماكو. شوفون والله دي شنو بيضة، والله ما تعرف. يلا المهم حبايب قلبي، شردني في الفناجيس. بقى عندي 3، جبتهن 6، وانتم كلكم تدرون، يجوز بعض الشباب ما يدرون، فبقى 3. ان شاء الله، ان شاء الله اجيب، راح اجيب حتى لو عاديات، راح اكثر عاديات، راح اسويهن. تدرون ايش قد؟ اسويهن 5 زواج او 10 زواج عاديات، فما انتج من يمهن، نبيع ونجيب اقوى من يمهن. هيك افتهمتوا علي؟ يلا حبايب قلبي، اللي هنا نختم هذه الحلقة. اتمنى تنال اعجابكم، لا تنسونا بال like ولا تنسونا بالتعليق. كان معكم اخوكم عادل من محمية الطيور الزينة، الى اللقاء.